السلام عليكم. اليوم غنشوفو الصفحة 155 كاينة في الوحدة الخامسة unité 5 semaine 5 الأسبوع الخامس compréhension de l'écrit فهم المقروء. Je lis et je comprends. أقرأ وأفهم. L'eau permet la vie. الماء يسمح بالحياة أو يمنح الحياة. L'eau donne vie aux plantes. الماء يعطي الحياة للنباتات. aux différents poissons للأسماك المختلفة. et aux animaux وللحيوانات. dans les lacs في البحيرات أو البرك. dans les lacs et les rivières في البرك والبحيرات، لأن اللاك راه تا هو بحيرة صغيرة اسمها بركة. Par exemple على سبيل المثال vivent des poissons كتعيش شي أسماك، بعض الأسماك. des vers et des écrevisses. des vers شنو هما لي vers؟ هما دوك الديدان اللي كتغذى عليها بعض الأسماك وبعض الحيوانات. des vers et des écrevisses. les écrevisses هما الجراد ديال البحر. نتمنى ديما فاش كنكونوا كنشرحوا شي نص قراءي ديروا حداكم واحد الورقه ديال الوسخ، واحد السيلو، وسجلوا دوك الكلمات اللي كنشرح لكم باش تعاودوا تحفظوهم باش يوليو من الرصيد اللغوي ديالكم. دون لو داخل الماء. دي لاك داخل الماء ديال البرك. اي دي ريفيير وديال البحيرات. بوس يعني كتنوض. des plantes نباتات variées متنوعة comme بحال les algues يعني الطحالب et les nénuphars هما هادوك الزنابق ديال الماء. هادوك كتغطي عليهم الأسماك، راه كتشوفوهم ديك البرامج الوثائقية ديال أعماق البحار وداكشي كيبان لك دوك النباتات اللي كتكون في العمق ديال البحر كيتسموا الطحالب les algues et les nénuphars. au bord de l'eau على ضفاف المياه في الحاشية ديال الماء. vivent des animaux كتعيش حيوانات comme مثل les canards البط. le héron هو داك مالك الحزين، عنده واحد القصة شهيرة مع الثعلب فيه النية. le héron راه داير بحال واحد بحال اللقلق ورجليه طوال ورقاق، كيبان في برامج الوثائقية ثاني كيصيد السمك بالمنقار ديالو. la grenouille الضفدعة. le castor هو القندس، راه داير بحال السنجاب عنده واحد السنينات. le castor etc. il ne faut pas polluer l'eau ما خاصناش نلوثو الماء. il est important إنه ضروري مهم il est important إنه مهم de respecter toutes ces formes de vie إنه مهم أننا نحترمو كاع هاد أشكال toutes ces formes أشكال الحياة مختلفة ديال les plantes ديال النباتات، ديال les poissons أسماك، ديال les animaux ديال الحيوانات. كيفاش خصنا نحترموهم؟ يعني ما نقضيوش عليهم، لأن راه ربي خلق هاد التوازن في الطبيعة. نعطيكم على مثال، واحد المرة في الأمازون كانوا قرروا بأنهم يقتلوا دوك الأفاعي. ملي داروا حملة على الأفاعي بقاو كيقتلوهم. في الصيف هجموا عليهم دوك الطبات والفيران وهذا، عاد اكتشفوا الخطأ ديالهم، قالوا لأن هذوك الطبات والفيران كانوا كياكلوهم دوك الأفاعي، يعني كانوا مهنيين منهم، دابا هجموا عليهم. فهمتوا؟ يعني خليو التوازن الطبيعي خص يبقى ديما في الطبيعة، وإلا توقع كوارث بطبيعة الحال. أعيد. L'eau permet la vie. L'eau donne vie aux plantes, aux différents poissons et aux animaux. Dans les lacs et les rivières, par exemple, vivent des poissons, des vers et des écrevisses. Dans l'eau des lacs et des rivières poussent des plantes variées comme les algues et les nénuphars. Au bord de l'eau vivent des animaux comme les canards, le héron, la grenouille, le castor, etc. Il ne faut pas polluer l'eau. Il est important de respecter toutes ces formes de vie, les plantes, les poissons et les animaux.
نحاولوا نقراو كلمه بكلمه بالنسبه للناس اللي عندهم صعوبه في القراءه، اما يحاولوا يقراو مورايا الا كانوا مره ما كيعرفوش يقلعوا كاع، ولا يحاولوا يسبقوني باش يختبروا راسهم، يعني من نطق انا موراه يكتشف واش نطقها صحيحه ولا لا، ومن تما غادي ترسخ له الكلمه في راسو. لو permet la vie. L'eau donne vie aux plantes, aux différents poissons et aux animaux. Dans les lacs et les rivières, par exemple, vivent des poissons, des vers et des écrevisses. Dans l'eau des lacs et des rivières poussent des plantes variées comme les algues et les nénuphars. Au bord de l'eau vivent des animaux comme les canards, le héron, la grenouille, le castor, etc. Il ne faut pas polluer l'eau. Il est important de respecter toutes ces formes de vie. Les plantes, les poissons et les animaux. نزل الأسئلة. السؤال الأول يقول entoure، يعني دور دير دائرة على لا بون ريبونس، على الجواب الجيد، الجواب الصحيح. هنا لا كيستيون أ، لو تيتر دو تكست اي، عنوان النص هو، واش هو لو غاسبياج دو لو، واش هو تضييع الماء، ولا لو بيرمي لا في، ولا الماء يسمح بالحياة. إذا كما شفنا العنوان الصحيح هو هذا الجواب لو بيرمي لا في. رقم باء، بي كيقول لك كانار، لو ايرون يعني البط، مالك الحزين، اي لا غرونوي والضفدعة، فيف دون كيعيشوا فين، واش في المحيطات لي زوسيون، ولا في البحار لي مير. سجلوا هادشي اللي كنتو ما تعرفش شنو هو المحيط، سجلوا في ورقة ديال ديما دير ورقة حداك. لي مير البحار، لي لاك اي لي ريفيير البرك المائية أو البحيرات، أو لي فلوف الأنهار. كما شفنا في النص ما لي لاك ما نسدوهاش لأن هي الكمالة ديالها هنا، اي لي ريفيير هادي راه نفسها. هنا فين كيعيشو. ندوزو للتمرين رقم جوج، شوف شنو طالبين منا. رقم جوج entoure le bon comportement à suivre. دور على التصرف الجيد اللي خاصنا نتبعوه. واش بوليوي تلوث لي لاك البرك والبحيرات اي لي ريفيير خاصنا نلوثوهم، ولا ريسبكتي لي بلونت ولا نحترموا النباتات، الاسماك اي لي زانيمو لي بواسون اي لي زانيمو والحيوانات. اذا التصرف الصحيح اللي خاصنا نتبعوه هو التصرف اللي كاين في الجواب الثاني. إذا ندوزو للتمرين رقم 3، شوف شنو طالبين منا. التمرين رقم 3 اش كيقول؟ ياك لي سيلاب اي لي مو. هادو سو سون دي سيلاب، وهادو كلمات، هادو مقاطع صوتية وهادو كلمات. كتلاحظ اور زدناها بي درناها قبل منها اش غتولي بور، كاملة درناها في هاد الكلمة هادي ولات امبورطون. امبورطون يعني مهم. و درنا مع بي ولات بوا، في الكلمة كاملة ولات بواسون. اون بلون بلونت نباتات بلونت. اون رون
ان ايرون هو داك الملك الحزين ايرون. او تو توت يعني الكل مؤنث وجمع. اوي نوي غرنوي ضفدع غرنوي. ندوزو السؤال رقم 4. قالك trouve جد ولقى في النص دون لو تكست لي مو الكلمات كي renferment اللي فيهم او ولا او ولا جي ولا اف بي اش اللي كتنطق اف. مثلا هاد او الاولى كاينه لو يعني الماء، موراها كاينه ديك او كاينه فو il faut ماشي فو خطأ فو il faut. شنو موراها؟ موراها animaux نشوفو تاني نديرو بلون مغاير اللي فيهم الجي، نقولو algue طحالب les algues. ماذا أيضا كاينة الجي كاينة في غرونوي وجرانة ضفدع. وديك اف كاينة في نينوفار دوك الزنابق ديال الماء. ندوزو للسؤال رقم 5. شنو طالب منا السؤال رقم 5؟ قالنا لي لي مو دو تكست، اقرأ كلمات النص. اقراهم شوية علينا. لو les lacs les rivières les algues هنا les algues ولكن كاينة لا ليزون les algues les nénuphars les vers les écrevisses le héron la grenouille واضح. ندوزو للتمرين رقم 6. شوف شنو طالبين منا. التمرين رقم 6 كيقولك لي لي فراز دو تكست، اقرأ جمل النص. جمل موجودة أصلا في النص. شفناها. لا فراز A كتقولك l'eau donne vie aux plantes, aux différents poissons et aux animaux. وعيد. L'eau donne vie aux plantes, aux différents poissons et aux animaux. الجملة الثانية قالك il ne faut pas polluer l'eau. il ne faut pas polluer l'eau. ما خاصناش نلوثو الماء. السؤال 7 وهذا اللي مهم لكم نتوما كاملين، هو قالك entoure، عاد راسك عاد تمشي تعاود قراءة النص وتدور على لي مو دو تكست كو tu ne sais pas lire، الكلمات اللي في النص اللي ما كتقدرش تقراهم مزيان. هنا قال لك ton enseignant ولا ton enseignante t'aidera à les lire. قال لك الاستاذ ديالك الاستاذ ديالك كيعاونك انك تقراهم. حنا ما نحتاجوش ان نسولو الاستاذ، وانما رجع لا فيديو البلاصه فين قريت انا هذاك النص وغادي تسمع مزيان كيفاش كتقرا وتصلح الراس. هذه هي الصفحه 155 انتهى.